الله يبارك فيه ويحفظك. الله يعطيك عندي العافيه. شهادة ثانية. هذا عرفت الرجال اللي في الزاويه هذا تعرفه؟ شو اسمه ذا؟ أحبه مثل عبد الله. ونعم. في الاخوه يا شيخ. نحبك والله. شيخ ذا شيخ هذا انس. ونعم. أفضل انشودة من هذا. يقول انشوده من الرجال. نحبك يلا. يلا دقيقة. يلا وشي؟ لو تدري بحبك كان فيني خفت ربك. لو تدري بحبك كان فيني خفت ربك. لعنب اللي ما يحبك، لعنب اللي ما يحبك، لعنب اللي ما يحبك. يا هل القلب دراه. الله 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 بيض الله وجهك. لو على ريش النعام عنيت في المنام. لو على ريش النعام وانتهى كل الكلام. وانتهى حتى صداه، وانتهى حتى صداه. لو تدري بحبك خفت ربك. لو تدري حبك كان فيني خفت ربك. لعنب اللي ما يحب. يلا قولها محمد. الحين دار عبد الله. لعنب اللي ما يحبك. يا هل القلب صح الله ينساكم، صح الله عبد ينساكم. الله بقول انشودة منك. يلا. يا حظ لا تقف على باب الارزاق. خلي المشاعر من بعضها تروى. الوصف مركب حلم في بحر الاشواق. والهجر جمرمات منها تكور. يلي غلاك ملاخ بطنك الاوراق. واسمك على كل التفاصيل خوار. ما عد فيها شي ما تصدر ومات. ما عد بقوات صبر وتقوى. ما شفت لي ضمير شعاركم انسان ملطفات. تبكي خور اتعب الله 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 خلاص صفقوا لك بيض الله وجهك. يا جماعه الخير، عندكم عبد الله فروان، بندر اليامي، صدى نجران، علي هشلان. خلاص هذا المبدع علي هشلان. والله ونعم والله ونعم. استاذ عوض الله يعطيه العافيه تنازل. الملحن تنازلنا بالذبح. قال خلاص خلوه عنده. ارجع عبد الله ورا علشان يطلع وجه الشباب. تعرف شيء هذا باقي في الطريق ان شاء الله. نبي شيء البندر في الطريق. طيب ابشر بالخير. باقي بقول انشودة الحين. يلا نبي الختاميه. يلا بقول انشودة عبد الله بس. يلا يحبك يا عبد الله. كنت أحبك محبة ما عليها غبار. بس يا للأسف ضيعتها من يدي. بس يا للأسف ضيعتها من يدي. كيف تبغاني أرضى بعد كل اللي صار. عافك الخاطر اللي كان ميت عليك. عافك الخاطر اللي كان ميت عليك. ما على مثلك ندم انت مشوار حبك والسلام. انت مشوار حبك يا حرام. ما على مثلك ندم انت مشوار حبك والسلام. ما انت مشوار حبك والسلام. الله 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 عليك يا محمد. بيض الله وجهك. من اللي غناها؟ عبد الله فروان. عبد الله فروان يقول. عبد الله لا تجحدني. يقول عبد الله وفروان. عبد الله وفروان. عبد الله وفروان. كلنا عبد الله عبد الله عبد الله. والله ونعم والله ونعم. لا هو قصده انت وفروان. احس انكم كذا تنتظرون شيء جديد بعد بيني وبين عبد الله. صح اكيد. تنتظرهم. تنتظر الجديد.
ان شاء الله ابشر بس انت ما بالخير. عاد غنيت. يقول ما عاد غنيت يا عبد الله. من هو؟ انت يقول ما عاد غنيت قريب. ابشر جايك شيء قوي. الله يطول اعماركم. تشرفنا فيك يا عبد الله، ما نبي نطول عليك، ويا ليت بس تحفظ البث عشان في مقتطفات اكيد في ناس كثيرين يبغونها. ان شاء الله حاضرين طال عمرك حاضرين. جعلني فداك وتشرفنا فيكم جميع وودع الشباب. بغني اخر انشوده. يلا اخر يلا لازم. اسمكم زين حروفك للحلا في وصوفك، تكفى العرب لا تشوفك يا قلبي، وحالي عن قريب شوفك في وصوفي. بس خلاص. الله عليك الله عليك يا انس. حبيبي يا انس. الله يسعدك يا ابو عابد وتشرفنا، وان شاء الله نشوفكم على خير ان شاء الله. الله يوفقك يا بعد راسي، ننتظر البث ان شاء الله في الحفظ ان شاء الله. باذن الله محفوظ. لب عينك الله ييسر امرك. الحين يا جماعه الخير نبغى نسمع من نبدا